كتير من الفنيين الشاطرين اللي إيديهم تتلف في حرير زي ما بنقول بيستغربوا ليه العميل ممكن يمشي وهو مش مبسوط مع إن العطل اتصلح 100. الحقيقة إن الشطارة الفنية لوحدها مش كفاية أبداً. السر كله في اللي بيحصل بعد الإصلاح الفني. خلينا نفهم القصة دي مع بعض. الشرح اللي بنقدمه ده هو من أكاديمية فولت للتدريب، وفلسفتهم كلها قايمة على المبدأ ده، إن المعلومة مش بس تتقال، لأ، لازم تتقدم بطريقة عملية ومنظمة عشان اللي بيتعلم يقدر يفهم الموضوع بعمق ويبقى محترف فيه بجد. فده السؤال اللي بجد محتاجين نقف عنده. ليه ساعات العميل بيمشي وهو مش راضي حتى لو المشكلة اتحلت على أكمل وجه؟ أكيد كلنا مرينا بالموقف ده، فني شاطر وصلح العطل بس الواحد خارج حاسس إنه مش مرتاح. السبب يا جماعة مش في الجهاز اللي اتصلح، السبب في التجربة كلها على بعضها. طيب نبتدي منين؟ من الأول خالص، من أول ثانية العميل بيشوف فيها الفني أو مكان الشغل، قبل حتى ما حد يقول كلمة، وقبل ما أي حد يلمس أي جهاز بيكون فيه انطباع اتكون خلاص، والانطباع الأول ده هو حجر الأساس لكل اللي جاي بعده. طيب إيه اللي بيعمل الانطباع الأول الكويس ده؟ هما 3 حاجات بسيطة بس بتفرق جدا. أول حاجة المكان النظيف والمترتب، ده لوحده بيدي إحساس بالاحترافية وإن الناس دي مهتمة بالتفاصيل. تاني حاجة المظهر الشخصي للفني، مش لازم يكون رسمي بس يكون مهندم ونظيف، ده بيعكس احترام للشغل وللعميل. وتالت حاجة ودي مهمة قوي، لغة الجسد، يعني ابتسامة بسيطة، تواصل بالعين، حاجات بتخلي العميل يحس إنه مترحب بيه ومرتاح. تمام، كده بنينا الثقة المبدئية. نيجي بقى للتحدي الأكبر، وهو فن شرح الأعطال. إزاي نقدر نوصل مشكلة فنية ممكن تكون معقدة جدا لشخص عادي ما عندوش أي فكرة عن التفاصيل دي؟ لا، الموضوع ده فن بجد. وهنا بقى الغلطة اللي أغلبنا بيقع فيها، نبتدي نستخدم مصطلحات فنية معقدة وكلام كبير. العميل في اللحظة دي بيحس بحاجتين، يا إما إنه غبي ومش فاهم، أو إن اللي قدامه ده بيستغله وبيضحك عليه، وفي الحالتين إحنا بنينا سور بيننا وبينه. طب والحل إيه؟ بصوا كده على الفرق ده. الحل أبسط مما نتخيل. بدل ما نغرق العميل في مصطلحات هو مش فاهمها، نستخدم تشبيهات بسيطة من حياته. يعني مثلا بدل ما نتكلم عن مقاومة الدايرة الكهربية ممكن نقول: تخيل إن الكهرباء دي مياه ماشية في خرطوم، والمشكلة إن الخرطوم ده متني في حتة فالمياه مش عارفة تعدي كويس. الفكرة وصلت في ثانية، صح؟ يعني لو حبينا نلخص فن التواصل ده في 4 خطوات عملية هتبقى إيه؟ أولاً، بلاش كلام فني مكلكع. ثانياً، استخدم تشبيهات بسيطة. ثالثاً، لو تقدر ارسم رسمة بسيطة على ورقة تشرح بيها، دي بتفرق جداً. ورابعاً ودي أهم واحدة فيهم، اسمع كويس للعميل وخليك صبور مع أسئلته لحد ما تتأكد إنه فهم تماماً. وهنا بقى نوصل للصلب الموضوع كله. في فرق شاسع، فرق زي السما والأرض، بين إن الشغلانة تكون مجرد إصلاح عطل وبين إنها تكون خدمة متكاملة. الأولانية مجرد مهمة بتخلص، لكن التانية دي تجربة العميل بيعيشها. لما بنتكلم عن الجودة الفنية أو الإصلاح الفني، إحنا بنتكلم عن إيه؟ بنتكلم عن حل المشكلة المادية وبس. يعني الجهاز كان بايظ ودلوقتي شغال، الموضوع بسيط. بس خدوا بالكم، ده الحد الأدنى، ده اللي العميل جاي عشانه أساساً. دي مش الخدمة، ده جزء صغير منها. أما بقى الخدمة المتكاملة أو اللي بنسميها التجربة النفسية للعميل، فدي القصة كلها. دي عبارة عن الإصلاح الفني اللي عملناه، زائد طريقة تعامل محترمة، زائد شرح واضح ومبسط. الهدف هنا مش إن الجهاز يتصلح وبس، لأ، الهدف إن العميل يمشي وهو حاسس إنه تعامل باحترام وفاهم إيه اللي حصل ومطمن. بصوا على المقارنة دي علشان الصورة تبقى واضحة تماماً. على الشمال عندنا إيه؟ مجرد مهمة تمت بنجاح، خلاص العطل اتصلح. لكن على اليمين، لا، دي خدمة متكاملة، دي تجربة نفسية بتبني ثقة وبتخلق علاقة طويلة مع العميل. وهو ده اللي بيخلي العميل مش بس يرجع لك تاني، لا، ده كمان بيتكلم عنك كويس وبيجيب لك غيره. يبقى في الآخر الخلاصة إيه؟ الخلاصة بسيطة وواضحة جدا. الشغلانة مش بس تصليح، الشغلانة هي التجربة الكاملة اللي العميل بيمر بيها. التجربة الإيجابية دي هي اللي بتخلق عميل مش مجرد زبون، عميل عنده ولاء. الجملة دي بتلخص كل حكايتنا النهاردة. الخدمة المتميزة في المجال الفني مش مجرد مهارة تقنية، دي فن بناء تجربة كاملة وإيجابية. النجاح الحقيقي مش في كام جهاز اتصلح، النجاح الحقيقي في كام عميل خرج وهو مبتسم ومرتاح. وعشان كده هنسيبكم مع سؤال مهم نفكر فيه كلنا. إيه هو التغيير البسيط، خطوة واحدة بس، ممكن نعملها من بكرة الصبح عشان نحسن تجربة العميل؟ ممكن تكون حاجة بسيطة قوي،
ابتسامة صادقة، كلمة طيبة، دقيقة زيادة في الشرح. صدقوني التغييرات الصغيرة دي هي اللي بتعمل أكبر فرق.